السلام عليكم. اليوم أتحدث لكم على وصفة جيدة لأمراض الجهاز التنفسي. هذه الوصفة تعمل على توسيع الشعب الهوائية، كذلك تعمل على تقليل الالتهابات داخل الرئتين، وكذلك تعمل على تقليل دخول العدوى البكتيريا والفيروسات عبر التنفس إلى الرئتين. هذه الوصفة تعمل على زيادة مناعة الجسم وتقلل الالتهابات في الدم. هذه الوصفة مفيدة جدا، كذلك مثل ما ذكرنا أنها مفيدة لأمراض الجهاز التنفسي. هذه الوصفة تعمل على توسيع الشعب الهوائية وتقلل الالتهابات. هذه الوصفة مكونة من إكليل الجبل وهو الروزماري، يعني يسمونه الروزماري. ناخذ من عنده 6 ملاعق كبيرة من الروزماري، 6 ملاعق كبيرة ناخذ منه. وراح نأخذ من الكركم الذكري 3 ملاعق كبيرة من مطحونة. هذا الكركم الذكري اللي أنتم تشاهدونه، وراح نخلطهم مع بعض ونطحنهم طحن جيد ونجعلهم بودرة مثل هذا الآن اللي أنتم تشاهدونه يعني. وراح نأخذ من عنده نصف ملعقة صغيرة على كوب ماء دافئ، نضع على كوب ماء دافئ ونشربها. هذه الوصفة مثل ما ذكرت لكم مفيدة لأمراض الجهاز التنفسي، ومفيدة كذلك للسعال، ومفيدة يعني توسيع الشعب الهوائية. المهم يعني أنها مفيدة بصورة عامة لأمراض الجهاز التنفسي وتوسعه. وكذلك هذه الوصفة تعمل كمضاد أكسدة في الجسم، أي أنها يعني تحارب الالتهابات وتقلل السموم في الدم، لأنها هذه الوصفة تزيد من مناعة الجسم. وراح تشوفون نتائجها. انتم راح تأخذون نصف ملعقة وتضعونها على كوب ماء وتشربونها. في أي يوم تشعرون بضيق تنفس أو تشعرون عندكم سعال أو زكام تشربون من عندها. وهي وصفة جيدة وفعالة، وجربوها وراح تشوفون نتائجها، لأنها موسعة للشعب الهوائية وتحارب البكتيريا والفيروسات الداخلة.